ممكن تفردي ظهرك؟ بعيدًا عن البطة بتاعتي الجديدة، بس أنا أي حاجة هتساعدني وتريحني وقت ما باشتغل وتفرد ضهري أنا باشتريها، يعني جبت الكرسي ده هو داعم للضهر وفعلًا بيريحني، بس لمّا باسرح كده وأنا شغالة باكتشف إن ضهري مش مفرود ولا حاجة وده بسبب إن الكرسي أعلى من المكتب. تاني حاجة جبتها وهو stand كده للأيباد بيرفعه، بس أكتر حاجة باشتغل عليها هي اللابتوب على المكتب أو في أي مكان في البيت بقى، وبرضه لمّا باسرح بالاقي ضهري مش مفرود وبعد لمّا باخلّص باحس بقى بكل الوجع ده. فيالّا نعمل unboxing لحاجة أنا حاسة إن هي هتريحني أوي. نويا بعتوا لي الcomfy desk ده ومجرد ما فتحته تخيلت كل الاستخدامات اللي ممكن تتخيلوها، ده عمل لي مكتب فوق المكتب، وعشان إيدي ما تكونش مرفوعة رفعت الكرسي شوية ولقيت السكرين في مستوى نظري بالضبط، وخلاص بقى عايزة أشتغل في أي مكان في البيت أنا هاخده معايا وهاحط عليه اللابتوب وهالاقي كل حاجة تمام، كل جنب ليه استخداماته، لو باتفرج على حاجة أسند إيدي، لو باشرب حاجة أحطها برضه عليه، غير إن شكله شيك أوي وماشي مع مود البيت كله، يعني لقيت لون الخشب اللي فيه نفس لون الكرسي. قبل ما أفتح تاني حاجة بعتوها لي حاسة إن هما بيفكروا صح شوية إن أنا يبقى عندي قطعة واحدة باستخدمها أكتر من استخدام، يعني ده كرسي بس ممكن يبقى ترابيزة عادي. عاجبني جدًا الquality بتاعتهم ومبسوطة بيهم ومبسوطة أكتر إن ضهري هيرتاح.